موتتني، صار لك فترة تريد مطعم وجبات سريعة بسعر رخيص. يوديني، يلا. يلا تعال. واول ما وديته للمطعم عدلوا قبل طبينا للمطبخ، وبعدها شفنا طرق تحضير الوجبات، واول شيء بلشنا به هو البيتزا، بعد ما يفتحها بالشبك ويخلي الحبشكلات فوقها، واخر لمسه يدخلها للفرن. ولحد ما استوت البيتزا رحنا جهزنا الريزو. نزلت الطلبات، بس اول شيء راح نبلش بالبرجر. هذا البرجر سعره 2.5. تعالوا نجربه ونعطيكم راينا بالطعم. الوجبة مال كنتاكي سعرها 5000، تتكون من قطعتين كنتاكي وكل هاي الشغلات اللي وياها. شلون القرمشه؟ Top. بالله اعطينا رايك بالطعم. بما بايدك يا صلصه. الكنتاكي كان عندهم كلش طيب مقارنة بسعره، سعر القطعتين هي 5000، والبيتزا كانت تخبل.